السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم أسرار الجمال. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال يا ربي. اليوم جيتكم بفيديو غير يعني روتين العناية باليدين. من بعد كما كتعرفوا أن اليدين ديالنا خصوصا حنا النساء كنتعرضوا بزاف في اليدين ديالنا التماره، شغل الدار، يعني كيتاثروا لنا. اكثر حاجه كتاثر فينا هي اليد ديالنا. باش نوجدوا يداتنا ونرطبوهم ونعتنيو بهم العيد ان شاء الله لا يدخلوا علينا بالصحه والسلامه والعافيه. اليوم جيتكم بروتين زوين بزاف تقدري ديريه في البيت ديالك للعنايه باليدين في هذه الايام اللي بقات للعيد. قبل ما نبداو هذا الفيديو ما تنسونيش من اللايكات ديالكم دائما وابدا والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد. اول حاجه هنايا خديت 4 ديال المعالق ديال السكر سنيده، اللي هي 4 المعالق صغار سكر سنيده. غادي نزيد عليهم زيت الجليسيرين، يعني داك السكر سنيده غادي نخلطها، غادي نكون مكون باش غندير به الكوماج او غندير جيل باش غندير الكوماج اليدين ديالي. بالنسبه للزيت انا هنا كنفضل انكم تستعملوا الجليسيرين. علاش؟ لانكم نتوما كتكوماجيو كيساعد بزاف على ترطيب اليدين، يعني ما كينشفهمش وكيرطبهم مزيان. يعني ملي كتغسلوا من الكوماج كتحس بواحد الترطيب اكثر من ناعم. صراحه زيت الجليسيرين زوين بزاف وانا كنفضل انني نستعملو في الكوماج ديال اليدين. بغيتو تستعملوا اي زيت اخر فما كاين حتى شي اشكال، يعني كاين زيت الزيتون، زيت اللوز، زيت الارغان، المهم كل واحد والزيت اللي كيتوافق معاه. انا كيعجبني زيت الجليسيرين نستعملو في الكوماج ديال اليدين. بهذه الطريقه هذه كنحرك داك السكر سنيده مع داك الزيت حتى كينسجم ليا مزيان باش كيتكون ليا جيل اللي غادي ندير به الكوماج وغادي نقشر به الخلايا الميته ديال اليدين. لان الا ما قشرناش الخلايا الميته في اليدين راه ما كتكون حتى شي نتيجه، كيبقاو يدينا حرشين. نتيجه التعرض ديالهم كنكونوا كنغسلوا الماعن بجافيل او بالصابون او هذه، يعني دوك المواد اللي التنظيف اللي كنستعملوه في تنظيف البيت كتاثر بزاف على الجلد ديالنا. فضروري خاصنا عنايه وترطيب. قبل الترطيب وقبل العنايه وقبل لي ماسك ضروري خاصنا الكوماج نحيدوا الخلايا الميته من اليدين ديالنا باش كنحسوا بواحد رطوبيه، واحد الجلد اللي هو ناعم، يعني ماشي داك الجلد اللي كيكون فيه القشره. صافي هنا من بعد كنبدا بالكوماج ديال اليدين بطريقه دائريه، يعني مساج بطريقه دائريه بهذا الشكل هذا. يعني اليدين ما عادي ماشي مشكل نستعملوا الكوماج ديال السنيده، وانما الوجه كنحاولوا اننا نتفاداو لان كيجرح البشره الوجه كتكون رطبه بزاف. صافي هنا من بعد ما كوماجيت اليدين بهذه الطريقه هذه كنخليه واحد 5 دقائق عاد كنغسلو بما كتشرب داك الزيت الجليسيرين. لانه انا درت الكوماج كيتحلوا المسامات فخص الجلد يتشرب داك الزيت الجليسيرين، يعني كيدخل مع الجلد ديالنا باش كنحصلوا بواحد النعومه واحد الرطوبيه. صافي من بعد ما غادي تدوز 5 ديال الدقائق بهذه الطريقه هذه غادي نغسل اليد ديالي عادي جدا بالماء، وغادي تشوفوا واحد الفرق زوين بزاف ما بين قبل وبعد. شوفوا البنات رطوبيه خياليه صراحه، كيخلي اليدين تبارك الله وصل عندي كيشقشقوا، تقول ما عمرهم غسلوا الماعن او لا عمرهم قاسوا جافيل ولا عمرهم قاسوا الصابون او لا سانيكروا او لا اي مواد تنظيف ديال اللي كنمارسوا بها الشقه ديالنا العادي في البيوت ديالنا، خصوصا في شهر رمضان كيكون الماعن تبارك الله كثار، وكيكون يعني كيكون واحد الدرك على اليدين بزاف، يعني من ناحيه الماعن من ناحيه بزاف د الحوايج. صافي هنا من بعد ما درنا داك الكوماج وقشرنا الخلايا الميته ديال اليدين غادي ندوزو هنايا نحضروا واحد الماسك اللي غادي نديروه اليدين ديالنا. كيساعد على تبييض اليدين يعني وازاله الاثار الشمس والحروق اللي كتكون عندنا في اليدين، يعني زوين بزاف كيعطي واحد ليفي زوين بزاف. هنا غادي نستعملوا 2 معالق صغار ديال الحليب البودره او الحليب غبره نيدو. كتاخدي 2 معالق صغار كتخلطيهم مع ماء الورد. كما كنقول لكم دائما في الفيديوهات ديالي بان ماء الورد خاصو ضروري يكون نوعيه جيده باش كيعطي واحد ليفي زوين، لان اي ماء ورد اللي كنستعملو ما كيكونش نوعيه مزيانه راه كيسبب لنا الحساسيه سواء في بشره الوجه او بشره اليدين. انا من النوع اللي كنستعمل ضروري ماء الورد خاصو يكون نوعيه ممتازه جدا. علاش؟ لان عندي الحساسيه في اليدين وعندي الحساسيه في الوجه ديالي، يعني ضروري خاصني ماء الورد يكون ماء الورد فري ماشي يعني اي ماء ورد وصافي. من هنا كنستعملوا 4 ديال المعالق صغار، لان استعملنا 2 معالق صغار عفوا ديال بودره الحليب او نيدو. غادي نستعمل 4 ديال المعالق صغار ديال الماء الورد. كنخلط الخليط هكا جيدا حتى كينسجم لي داك الحليب نيدو، كيولي لي خليط كريمي
ضروري نخلطوه مزيان البنات وكيولي خليط كريمي. هذا الماسك هذا زوين بزاف، كيساعد على ازاله الحروق من الجلد ديالنا، كيبيض لنا اليدين ديالنا، كيخليهم رطبين ناعمين. يعني كتلقاي واحد الملمس، كتحطي يدك على اليد ديالك كتلقاي واحد الملمس ناعم، كتلقاي واحد البياض زوين بزاف. يعني ضروري خاصنا اننا نديرو واحد الماسك على الطريقه الكوريه. هذا راه كيستعملوا الكوريات بالذات لان كتكون عندهم العنايه ضروريه اساسيه بالبشره ديالهم وباليدين ديالهم بالاظافر ديالهم. انا غادي نخليكم واحد الحيله كيستعملوها الكوريين في اخر الفيديو لتطويل الاظافر، هي زوينه بزاف تقدروا تستعملوها. صافي بالنسبه لهاد الماسك غادي نطبقوا على اليدين ديالي وغادي نخديه لمده ربع ساعه حتى كينشف على اليد ديالي مزيان، ومن بعد كنبدا نقشرو بطريقه عاديه، كنبدا يتقشر بطريقه عاديه. من بعد تغسلي يدك عادي، ماشي ما كاين حتى شي اشكال. يعني كتبقاي تقشري بحال كتغوماجي وانت كتقشري ملي كيبس، ملي كينشف على اليد ديالك. بهاد الطريقه هذه كما كتشوفوا الصراحه زوين بزاف، كيعطي لي في زوين زوين زوين. غير حاولوا تجربوا هذا الروتين ديال العنايه باليدين، لان اليدين حتى هما راه اساس الجمال ديال المراه، فضروري خاصنا نعتنيو بهم. يعني ما يمكنش انك تعتني بالشعر ديالك وبالوجه ديالك واليدين لا، حتى هما اساس جمال المراه. صافي هنا من بعد ما حيدت الماسك كما كتشوفوا الصراحه ترطيب زوين بزاف وكينعم وكيبيض اليدين. انا هنا من بعد غادي ندوزو للمرحله الثالثه اللي هي مرحله الترطيب. بالنسبه للترطيب كتستعملي اي كريم مولفه كتستعملي. انا الصراحه جربت جميع الكريمات وكنرجع لهاد الاتريكس، كتعجبني بزاف. لا من ناحيه كتخلي واحد النعومه زوينه بزاف. عندك هي اتريكس وعندك نيفيا اللي كتكون الاصليه اللي كتكون محفوره، ولكن بالذات اتريكس انا كتعجبني بزاف. يعني كندور ندور ندور نرجع ليها الصراحه. انا كتعجبني في الترطيب ديالي، الترطيب ديال اليدين. صافي هنا من بعد الترطيب كتحاولي انك ديري اي كريم عندك كما كان، كتحاولي انك دوزي على اليد ديالك ما بين الاصابع وكتبقاي تجبدي دوك الاصابع ديالك باش حاولي انك بحال كتماصيهم. يعني كيكونوا بواحد الحله زوينه بزاف، كيبانوا بواحد الحله زوينه بزاف، لان الاصابع كيتاثروا حتى هما كما قلت لكم بالمواد التنظيف. يعني ضروري خاصنا حتى هما نعتنيو بهم ما بين الاصابع. يعني ضروري ان الترطيب يكون حتى ما بين الاصابع، ويكون ترطيب على طريقه بحال ماساج كنجبدوا به الاصابع ديالنا. بالنسبه للحيله اللي قلت لكم انها كتساعد بزاف واللي جربتها انايا وفريمون طولت لي الاظافر ديالي، واخا ما كيبانوش لكم هنايا ما طوالش، لان الصراحه انا ما كنخليهمش طوال بزاف، لان كان مع الصلاه ضروري خاصني انني نقطعهم. يعني بحال كيضيقوني، ولكن حيله زوين بزاف الناس اللي كيبغيو يطولوا الاظافر ديالهم. كتشدي لاباز اللي كتصبغي بها، لاباز عاديه بالطريقه هذه، وكتشدي واحد الفصيص ديال الثومه كيكون صغير، كتقسميه على 3 اولا 2، مهم على حسب باش يدخل لك في ديك القريعه ديال الصباغه ديال لاباز. كتقوي الاظافر بمعنى الكلمه، يعني ماشي غير وصفه غير هكاك وصافي. هذه وصفه كوريه 100% كتقوي الاظافر. البنات حاولوا انكم تجربوها الا بغيتوها، افضل لكم من انكم تبقاو تلصقوا الاظافر، راه فريمون غيطوالوا لكم الاظافر ديالكم. صافي هنا من بعد كندير هاد الطريفه ديال الثومه في ديك لاباس وكنسد عليها، كنخليها تقريبا نهار كامل حتى كتطلق ديك الثومه في ديك لاباس، وكنبقى مره كنديرها للضفار ديالي خصوصا في الليل. يعني كديرها للضفار ديالك وكتخليها كتطول الضفار، كتقوي الضفار وكتخليهم فريمون دغيا طوالو. الصراحه انا كنطوالو ليا تقريبا شي يومين دابا باش قطعتهم عاوتاني. المشكله انا ما كنخليهمش كنبغيهمش طوال، فجربت هاد الوصفه قلت علاش ما نشاركهاش على المتتبعين ديالي، يعني استفدوا منها. من الافضل ما انكم تبقاو كل مره تلصقوا الضفار. الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساونيش من اللايكات ديالكم وتعاليقكم اللي كتشجعني بزاف. ما تنساوش تشاركوا في القناه وتابوناو باش يوصلكم كل جديد. القناه الى اللقاء.